Bon مسكين هذا وين بان له الكلب تاعو. هاي يمسح، مشكل عالمي. اروح اروح بزبوز، اروح، عجبني، اروح كامي. ما يفهموش الدارجة تاعنا هاد المبعرين. واش البوال عندك تعضني؟ ها دير فيا شي رجع تشكو تشكو تشكو. هذا Spitz في الجزائر يوصل حتى ل 45 مليون. الاصل تاعو روسي. لبسو واحد تريكو شباب، خصني نشري عليه تريكو كيما هذا. هاي بلاصتو. اللي بغيت جوج نقاط راه شفتهم في الحانوت هذا، بغيت نوريكم. اول حاجة الدخلة، دخله حفيان، ممنوع تدخل بنعايرك، داير بلاكا برا يقول لك دخل حفيان. وهي l'hôtel هيلو welcome hôtel دايرو هنا صغير تاع قطوطه اللي مسافر اللي ما يقدرش. اما هنا les personnes، هذه الدخلة، هادو باش يجيرو فيهم. هاي بلاصة صغيرة بزاف. هذه فكرة مليحة، بالك نديرها مستقبلا. فيها les jouets، c'est bien. وبرا برا بغيت نشوف، باش نشوف نوريكم هذا الشاعر المستنبت اللي يبيعوه الطيور. من قبل هضرت على الفكرة هذه، قلت لكم نوجد لكم وتشروا عليا، قلتوا لي لا. هذا صحي بزاف للقطط، صحاب القطوطه، القطوطه والكلاب والارانب. هاي داخله واحد البنت، شوفوا قلعت معايا même الكناري المقنين كامل. المهم انا جيت نروح نشوف واش ناكل ويبقى على خير. السلام عليكم.